اشوف الرقاعيه اليوم السماء كلها رقاعي، سبحان الله. يا رب يا رب يا رب يا رب، السماء كلها رقاعيه اليوم. يا رب يا رب. عند السيد يوسف السيد هاشم الرفاعيه متروسه اليوم. مدد مدد مدد. البيئه بالكويت حياكم الله. مرحبا مرحبا. مدد يا احباب. اي والله اليوم 23 ذو القعده 1447. مرحبا مرحبا. كرامات كرامات ابو يعقوب الرفاعي الموافق 10/5 وبطنه خضراء. اي والله 2026 يوم الاحد. مرحبا فيكم في مقبره السلام ياسين. اي والله العظيم. مرحبا فيكم. قلنا لكم البيئه تحسنت والطيور الزرازير والبري وهذا ضايعين، قالوا هذول دشوا علينا وامين.